شنو بطبخ اليوم حق حلقة جديدة؟ شنو بنطبخ اليوم؟ السلام عليكم، حياكم الله في حلقة جديدة من الطابق الخامس. اليوم عندي لكم ريل لحم. ناس وايد ترى يخافون منها وترى كلش سهلة، ومن الوصفات اللي تقدرون تسوونها من قبل وتنسونها في المطبخ. عادة أنا عندي ضيوف في البيت كلش ما اعور راسي، حتى ساعات اقول بيوني غدا اطبخها من الليل واخليها في الفرن لليوم الثاني. كل من متعجب شلون استوت، كلها بس وقت وتعرفتوا لها ما يبي لها شيء. انا اليوم عندي ريل لحم، بس هذه الطريقة تقدرون تسوونها حق كتف، حق ربع خروف، تبون اذا عندكم فرن عود حتى الذبيحة كامل تقدرون تسوونها. ما علينا الا الحين نتبلها وبنحط عليها بهاراتنا اللي نحبها عندنا موجودة في البيت وبنحطها في الفرن. فخلينا نشوف شلون نقدر نتعامل مع قطعة لحم بهذه الحجم. حق هذه الطبق اليوم نحتاج بهاراتنا العربية الصحيحة. عندنا مسمار، عندنا فلفل، عندنا هيل، عندنا ثوم مطحون، زنجبيل، لومي اسود، كل بهارات انت في اي مكان شنو بهاراتك يجيبها ما يضر. بس احنا في الخليج نحب كل هالبهارات ونحطها مع بعض. اول شيء ناخذ لنا سكين وندور وين اسمك اماكن عندنا في اللحم. فانا عندي في الريل عندي ذي القسم سميك وعندي هني سميك، فشو بسوي؟ باخذ بس راس السكين وبطقها تقريبا 3-4 فتحات في مناطق مختلفة في اللحمة. شو بسوي عقبها؟ باخذ صبعي وبس وبحطها في الفتحات اوسعها. انا احلى بهارات احبها في اللحم اللي هو الهيل والدارسين، فباخذ حبة من الهيل وبحطها في الفتحة اللي انا سويتها، وباخذ حبة من الدارسين وبعد بحطها داخل الفتحة اللي سويتها، وبعيدها على كل الفتحات اللي موجودة عندي. قبل نظهر البهارات الحلوة اللي عندنا اللي بتطيب الأكل، بسبب حجم اللحمة بنحط اللحم عشان ما ننسى الملح. حق هذه الطبخة نحتاج كمية ملح وايد، فخذوا راحتكم في حطة الملح. بالعكس ما بيأثر عندكم بسبب سماكة اللحم. كل ما زادت سماكة اللحم تقدرون تاخذون راحتكم بحطة الملح، وتأكدوا ان تحطون الملح من جميع الجهات. هذه عندنا اللحمة، حين عندنا بهاراتنا الأساسية محطوطة. أي شيء بنحطه عقب هاي خياركم الشخصي وعشان تعطيونا النكهة اللي انتم تبونها. حق خلطتي أنا حق البهار برد أحط أول شيء هيل مطحون، أحب طعم الهيل والهيل خنين جدا في الطباخ. بحط لومي أسود، اللومي الأسود بيعطينا طبقة جديدة من النكهات حق هذه الطبخة. بابريكا تقدرون تحطون شيء بسيط بيعطينا لون. كركم كثروا منه، الكركم هو بيعطينا لون حق الطبخة. بنحط زنجبيل مطحون، بنحط بصل مطحون، بنخلط البهارات كلها اللي سويناها. عندكم بهارات مثلا بهارات كبسة، بهارات بحرينية، بهارات اللي موجود عندكم بعد مخلوط تقدرون تضيفونه. انتم شنو تحبون في البيت، شنو الطعم اللي انتم تحبونه تقدرون تزيدونه هني في الطبق. عندنا مسمار المطحون، تقدرون تحطون اغلب البهارات اللي تبونها. ودائما انا احط جوز الطيب في هاي الطبخه. فانا ايش بسوي الحين؟ ببتدي ادعك اللحمه عليها. انا الحين سويتها ببهارات العربيه. فرضا خلينا نقول انتم عندكم ناس اجانب مو متعودين على الطعم العربي، غير البهارات. مثلا حط اوريجانو، حط تايم، حط البهارات الايطاليه، حط بابريكا مدخنه، حط اشياء مو موجوده في المطبخ العربي، هي ناشفه تقدر تحطها بنفس الطريقه بتعطيك اشياء. مثلا المكسيكيين ياخذون عصير برتقال ويعصرونه بعد على اللحم، بعد يعطيهم تكستشر جديد. تقدر تعصر ليمون. احنا في المطبخ العربي ما نستخدم هالاشياء، بس تقدر تضيفها عشان يعطيك فلير حق الطبخه وشيء مختلف عن الطباخ العادي.
وهذه صينية الفرن ببتدي احط فيها الخضروات اليابسة مثل البطاطس مثل اليزر، واحطها في النص عشان احط اللحم فوقها وترتفع عن صينية الفرن. فهذه عندي اليزر بحطه كله في النص، اي شيء يابس عندي، اهم شيء انه ما تقصصونه صغار، قصصوه كبار. عندنا البصل، ما يهم شنو الطريقة اللي تحطونها بس يمعوه كله في النص. زين، عندنا اعشاب، مثلا هني عندنا تايم، هذه التايم وقت الطباخ بيقعد ينكه لي اللحم من تحت. عندنا نعناع نقدر نحطه في اي مكان موجود، انا احطه دائما تحت اللحم. وعندنا هني اكليل الجبل. عندنا الخضروات اللينه مثل الطماط، ما ناخذها الا بس بنقصها بالنص، يعني حتى ساعات انا ما اجيسها، احطها مثل ما هي، ودائما احط اتجاه الجلد تحت عشان ما تختفي عقب ما تخلص الطبخه. فانا الحين حطيت ريل اللحم فوق البطاطس واليزر في النص وثبتها، تاكدت ان هي ثابته. اخر خطوه احتاجها حق ذي الطبخه اني احط ماي. ببتدي احط ماي حوالين الخضره بما فيه الكفايه انه يغطي الخضره لنصها، ما احتاج الماي يكون يوصل للحم. الماي وقت اللي بيطبخ لي اللحم بالبخار، فيسمونه مويست هيت، ما بينشف لي اللحم. وهذه غطينا اللحم وبنحطه في الفرن على درجة 160 مئوي 140 اذا تحبونه لونه يكون فاتح. وانا ايش بسوي؟ بس اخر شيء بسوي له شمن فتحه حق البخار يطلع من داخل الصينية، بنوديه على الفرن. كل ساعة في الفرن بطلعه وباخذ من الماء اللي موجود وبرد اصبه على اللحم، هاي يسمونه بيستنج، بيعطيني نكهة وبيعطيني صبغة حق اللحم. وبنرجع لكم عقب 8 ساعات. وهذه عندنا اللحمة ما شاء الله، شوفوها اللحم مستوي، كل شيء بتشوفونه من العظم. عندنا الصوص موجود هني في قاعة صينية الفرن. انا بس علي الحين بشيل اللحمة بحطها اخليها تبرد شوي. الماي اللي موجود، الخضرة، الثوم، اليزر، كل الاشياء اللي حطيناها بنطحنها طحنة سريعة وبنسوي منها مرقة. نقدر نضيف عليه توميتو صوص وبنسويها نفس الصالونة، بنقدر نصبها على اللحم وقت اللي ناكله. انا متاكد ان هي بتتكسر من اشيلها، فبحاسب قدر المستطاع ان اشيلها قطعه واحده. اوريدي العظمه تشوفونها اوريدي فتشت، فهذه 100% اللحمه جاهزه. وهذه عندنا لحمتنا مثل ما قلت لكم. هذه شوفوا الصوص، هذه حتى المحروق نقدر نسمي منه صوص ديمي جليز اللي هو العظم مال اللحم وعصارة اللحم مع خضرة محروقة. من أفضل الصوصات الفرنسية اللي موجودة، عادة نسويها بالبيف اللي هو لحم العجل، بس حتى بالغنم شيء وايد لذيذ. ما علي إلا زيد عليها ماي واطحنها وشوي توميتو بيست. إذا شفتوا الماي عندكم كان قاصر وقت الطباخ، تقدرون تشيكون عليها تقريبا كل ساعة وتضيفون لها ماي إذا تبون عشان ما تنشف عليكم. إذا تبونها كلش إنها تصير لينة وما يتغير لونها اللحمة، تقدرون تحطون ماي لين نص اللحمه. هاي بيسمونه بريزنج. البريزنج بيخلي اللحم بعد يصير الين، بس انا كنت ابيها لون فخليت الماي تحت اللحمه. ذوقوها بتشوفون طعمها انه وايد مميز. ومن اصعب النكهات اللي تتكون في المطبخ، ما تتكون الا مع الوقت. هذه ما تستوي في ساعه، ما تستوي في ساعتين، يعني ساعات كنا نسويها دي الصوص تاخذنا 48 ساعه نطبخها يومين كاملين، بس نبي الطعم يتكون اكثر واكثر. والبراون ستوك من احلى الصوصات اللي موجوده تاكلونها في اي مكان. وهذه حلقتنا كانت اليوم، وصفة اللحم المشوي في الفرن. مثل ما قلت لكم في بداية الحلقة، إذا عندكم عزيمة ما تبون تعورون راسكم، هاي أسهل شيء تسوونه. حتى الذبيحة تقدرون تحطونها كلها في الفرن وتسوونها ما تعوق. أنا آخر شيء مثل ما شفتوا وسويت عيش مع زعفران،
بس فحت العيش وحطيت فيه شويه زعفران وعطاني احلى نكهه. تقدرون تاكلونها مع العيش، تقدرون تسوونها على مكبوس خوزي، تقدرون تاكلونها مع خبز، تقدرون تسوون فيها اللي تبون تقصصونها تسوون منها سندويشات، كيفكم خذوا راحتكم. لحم مشوي ما حد بيقول له لا. ان شاء الله عجبتكم هالحلقه ونشوفكم في حلقه جايه ان شاء الله. ما تنسون تسوون لايك وشير وسبسكرايب على قناتنا. حياكم الله.